حمص حي جورة الشياح. هالطريق معروف بحمص بأنه مفرق العطار. طبعا هلا نحن ما فينا نطلع لهنيك، عم نصور من ورا الحيطان لأنه هاي المنطقة صارت بإيد الجيش. هذا شارع مشفى الأمل، خلف هاي البناية تماما كانت موجودة مشفى الأمل قبل ما تصير ركام.